لا الشيخ الحويني اللي مش عايز يجيبها البر، لا هو ولا القرضاوي ولا مجموعه كده من امثالهم في الهجوم على القوات المسلحه طوال الوقت والاستهزاء بالقوات المسلحه. والراجل يعني بيقول يعني خير اجناد الارض ازاي؟ هو يعني الحديث الشريف اللي كان قصد انه مصر فيها خير اجناد الارض ده ينطبق على الجند المصري اللي موجود دلوقتي، ولا ينطبق على اللي خسروا حرب 67 واللي عملوه؟ يعني كلام كده المفروض انه هذا الرجل يحاسب عليه ويحكم عليه. نروح نشوف الاخ الحويني ده بيقول ايه. لو سلمنا ان البخاري رحمه الله هو الذي روى هذا الحديث، وعن مالك عن نافع عن ابن عمر، هل هذا يعني يا عباد الله أن جند مصر الآن ينطبق عليهم هذا الحديث؟ هل يعني هذا أن جند مصر سنة 67 هم المقصودون بهذا الحديث؟ ولا المسألة عايزة تدريب؟ هي بالفكاكة كده والجدعنة والدي، ولا المسألة عايزة تدريب؟ ها؟ شوف الجهل عندما يعمي ويصم صاحبه، فبدافع العصبية للتراب وعايز ياخد بونت سياسي ولا بتاع، يقول لك جيش مصر خير أجناد الأرض، والنبي اللي قال كده. طيب، في طبعا جزء تاني من الفيديو فيه تفاصيل اكتر، فيها هجوم اكتر على الجيش، لكن سيبنا من الحويني.